اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا كامل بخير على خير يا ربي. رجعت لكم من جديد، رجعت كما عودتكم بالتحليات السهلة والاقتصادية. اليوم جيتكم بتحلية البرتقال، تحلية كملوا معايا الفيديو الأخير. هنايا واش عندي في هذه التحليه؟ اول حاجه واش راح ندير؟ هنايا عندي كاس عصير البرتقال، يعني هنايا عصرت 3 حبات برتقال، عصرت حتى عمرت كاس تاع برتقال. هايليك هنايا كاس برتقال. درت 2 ملاعق سكر و2 ملاعق نشا. هنا طبعا اللي تحب تضيف ملعقه واحده، ما تحبش السكر بزاف تضيف ملعقه واحده. انا درت 2 ملاعق سكر و2 ملاعق نشا في كاس تاع العصير البرتقال. رايحه هنايا نحركهم مليح مليح ما قبل ما نديرهم فوق الفرن باش ما يديروش داك الحبيبات. هنا بعد ما درتهم فوق الفرن هاي كيفاش ثقالت لي هذيك الكريمه اللي كنت درتها. هنايا واش راح ندير؟ هذه الكريمه رايحه نضيفها في بول ونخليها تبرد، ندير لها ورق فين ونخليها تبرد لي. في هذاك الوقت نروحوا نحضروا الطبقه الاولى تاع البسكويت. البسكويت عفوا. هنايا انا عندي هذا المول العجيب هذا عندي. طبعا هنايا اي مول عندك الاخت، يعني لك الاختيار في المول اللي ديري فيه. هنايا كنت غلفته كامل كيما راكم تشوفوا. هنا عندي انايا هذا الكاطو راح نديرو في الحليب، نشربوا في الحليب يعني كملاحظه ما تشربوهش بزاف، يعني غير حاجه خفيفه وديريه. رايحه نكيد يعني ديري الحبه الاولى تشوفي باش تجي قد المول، ومن بعد تقسمي على هذيك الحبه، يعني تكملي ذوك الحبات كامل تضيفيهم باش يجيك يعني الحبات متساويين. نكمل هذوك الحبات كامل ونديرهم في هذا المول اللي كنت قلت لكم الاختيار، يعني المول اللي حبيتوا ديروا فيه. تحلية سهلة جدا والبنة ما شاء الله، يعني سورتو المحبين البرتقال، يعني بنة روعة الله يبارك. هنايا نضيف هذاك البسكوي كامل. في ذاك الوقت راني مخليه هذيك الكريمة تبرد لي لانه نستحقوها حنايا باردة طبعا. انا حنضيف كامل لان بعد ما تخلد ضفتها احنا هنايا حندير كاس ماء ورايحه ندير كاس كريم شانتي. هندير لا شانتيي تاعي ونحركهم. نطلع هذيك الشانتيي مليح، نطلعها مليح. فذاك من بعد ما طلعت لي هذيك القوام اللي تحصلت عليه، انا رايحه نزيد هذيك الكريمه اللي كانت بردت لي. كما كنت قلت لكم يعني تحليه سهله جدا والبنه ما شاء الله. رايحه نعاود نطلعها مع بعضها حتى ينسجم لي الخليط، ينسجم لي ديك الكريمه، كريمه البرتقال مع الكريمه شانتيي حتى ينسجموا كامل. ونزيد نعاود نديرهم في هذاك المول اللي كنت من قبل درت هذاك البسكويت فيه. راح نضيف ذيك الكميه كامل. نتمنى مشتركاتي جداد، وما تنساوش المتفرجين اليوم جدد نقول لكم ما تنساونيش بالاشتراك في القناه. تعليقاتكم طبعا تسعدني وتشرفني. طبعا اي ملاحظه نتمنى تقولوها لي باش بكم ان شاء الله تطلع القناه ان شاء الله. دائما نقدم لكم الوصفات السهله واللي ما تديش وقت، والمهم تكون النتيجه انه البنه تكون يعني مضمونه باذن الله تعالى. انا هنا بعد ما راح درت هذيك الكريمه كامل، هنا رايحه نعاود ندير طبقه من الفوق. طبعا هذه الطبقه من فوق تقدري تضيف الاخت هذاك يعني نصوص تاع الكاطو اللي بقاو لنا، ولا تضيف حبات، يعني لك الاختيار لان احنا نطبقوا البلا. انا هنايا راني ضفت هذوك الحبات كامل تغطي تستحمل الفوق، ونعاود نغطيها ونخليها في الثلاجه. هنايا ملاحظه يعني الاخت هنا تقدر تضيفها تخليها حتى 4 ساعات او تخليها تبات ليله كامله، يعني باش تكون النتيجه يعني مضمونه. هنايا انا واش عندي هنايا كاس تاع برتقال. عفوا انا كانت جبدت لي شويه لاني كنت ديرتها مركز في الثلاجه. هنايا حنضيف 2 ملاعق كما الطبقه الاولى، 2 ملاعق سكر و2 ملاعق نشا ونحركهم مع بعضهم. نعاود ندير كريمه واحده اخرى.
هاي لك من بعد ما كيفاش جاتني كيفاش جاتني الكريمه. هنا ملاحظه طبعا اللي جاتها الكريمه تاعها ثقيله، تقدر تزيد تضيف لها قليل من البرتقال، عصير البرتقال، وتزيد تخلط حتى تحصل على شكل كريمي. هنا هاي لي من بعد ما خليتها ريحت لي، انا صراحه هنا ما خليتهاش طولت لي بزاف، خليتها حوالي 2 سوايع، لكن هي من الاحسن تفوت 4 ساعات. رايحه نقلب هذاك البلا. هاي ليك من بعد ما خليت يعني قلت لكم خليتها ريحت، راح نقلب هذاك البلا في الصحن ونشوفوا النتيجة مع بعضنا. هاي لي كيفاش جات النتيجة. انا هنايا واش راح نزيد لها، راح نضيف لها هذيك الكريمه اللي كنت وجدتها معكم، راح نديرها من الفوق. طريقه سهله وبالناع. هنايا راح نزيد لها نواه كوكو، يعني راح ندير لها في الطرف كامل نواه كوكو، راح يلصق لنا وحده لانها راهي شامخه، راه شامخه داك الكاطو، راهو يعني ماهوش شامخ بزاف، لكن يقدر يلصق فيه هذاك الكاكاو. طبعا دائما نقول لكم هذا التزيين يبقى اختياري، يعني كل اخت واللمسه تاعها، كل اخت والذوق تاعها، كل اخت عفوا يعني تستعمل الموجود، يعني تقدر تستغني على هذا النواه كوكو، كل اخت واللي متوفره عندها، يعني تقدر ديري كاوكاو ايفيلي ولا تستغني على كلش، تخليها يعني بذوق البرتقال فقط. انا بعد ما كملت درت هذاك النواه كوكو، هنا رايحه ندير هذيك الكريمه اللي كنت حضرتها معكم من الفوق. انا حنمشيها كامل من الفوق، عفوا التصوير يعني انا عندي مشكل في يعني في التصوير دائما ما يعطينيش حق هذيك التحليه، يعني تكون دائما في الواقع احسن من ما نديرها نصورها. ان شاء الله نتمنى ان شاء الله نحسن التصوير باذن الله. انا هاي لي كذيك التحليه من بعد ما خليتها زدتها وترجعتها، يعني الطبقه الفوقانيه ما تديناش الوقت لانها راهي يعني متمسكه. هي الصح في الكريمه تاع كريمه البرتقال اللي مع لاشونتيه هذيك اللي نستحقوها تخلي لنا وقت، انا هنا صراحه ما خليتهاش، شدت لي الوقت بزاف، لكن من الاحسن تخليها حوالي 4 ساعات او ليله كامله. هذه كيفاش تحصلت على ديك التحليه. نتمنى تكون عجبكم الفيديو تاع النهار، نتلاقى فيديوهات قادمه باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى.